dog days of summer. ده idiom او expression احنا بنستخدمه كتير جدا في الصيف، خصوصا في البلاد اللي هي شديدة الحرارة. لما تحب تقول ان الوقت ده من الصيف هو اشد اوقات الصيف حرارة، the hottest time of summer، فممكن بكل بساطة تقول dog days of summer. For example، اتنين بيكلموا بعض، فواحد مش طايق نفسه بيقول it's so hot outside، الدنيا حر قوي بره، فالتاني رد وقال yeah these really are the dog days of summer، يعني الايام دي هي اشد ايام الصيف حرارة، الجو فيها لا يطاق من كتر الحرارة. The hottest time of summer, dog days of summer.